ديتي داو معاه. شفتي فاش كنتي كتصنت لهاد الاشاره صاحبي؟ ويا صاحبي ايامات البلو نوار. ويا معليش. ايوا في هذا الوقت غادي تزيدوا ترجعوا معايا الله. زيد مازال. في هاد الزمان كانت ثورة شلخ كلخ، الثورة اللي ما دامتش نهار واحد، ليلة وحدة. كنظن باللي عمركم سمعتوا بهاد القصة، وانا هنا باش نعاودها لكم. لهذا تابوناو عندنا في القناة وخليو لينا شي كومونتير زويون، وعلى بركة الله نبداو. هاد الثورة دارها عمر رحالي او عمر شلخ كلخ. هادو من اتباع زاوية سيدي رحال في مناطق الحوز. واحد النهار كان جالس ما بيه ما عليه، قال ليه راسو اجي نديرو شوية الاكشن. وهو كان قبل كان كيقول للناس تاع المنطقة باللي راه عنده البركة ديال سيدي رحال. هي هاديك جاتو لقانا على ناس الدوار، قال لهم ايوا ملي انا عندي هاد البركة ديال سيدي رحال سمعوا واش غنقول لكم. راه اللي مشى معايا غادي يحل معايا واحد الباب فيه واحد الكنز، غادي ياخذ اللي كفاه من ذهب وفضه. والناس ملي سمعوا هادشي قالوا القضيه فيها الذهب والفضه، السيد رب جوادو وببركته نمشيو معاه. صافي كل شيء بغى يمشي معاه. والسيد ملي شاف الناس كثروا وكل شيء ولا باغي يمشي جرهم وراه وهبطوا لمراكش. ديك الساعه في عهد السلطان سيدي محمد بن عبد الله، واحد من سلاطين الدوله العلويه. بالضبط هادشي في عام 1181 هجريه و1768 ميلاديه. المهم مشاو معاه غاديين كيغوتوا شلخ كلخ وهما يتعرض ليهم جيش السلطان. وكاينين جوج روايات، الروايه الاولى كتقول باللي راه اعتقلوه، والروايه الثانيه كتقول ملي شدوه طلبوا منه يمشي معاهم عند السلطان يشرح ليه هذا البلان اللي دار وشنو باغي. ما علينا. المهم ملي شدوه داوه للسلطان، تم الاعدام ديالو تم وعلقوا راسو في جامع الفنا. وملي شافوا الاتباع ديالو هذا الشيء، دوك الناس اللي كانوا غاديين معاه كلها مشى بحالو كلها ورجع لبراكسو. وهكذا سيادنا كانت ثوره شلخ كلخ، ثوره اللي ما دامتش نهار واحد. وكيقولوا الناس مراكش باللي وظفوا هذا المصطلح تاع شلخ كلخ اللي جايه من كلمه الكلاخ او البلاده من هذه القصه. والى هنا سيادنا لنا ميعاد مع قصه جديده. ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك